حدا يسألني وينك، وين كنتي، وين رحتي، ما حدا يسألني أبدا. اخذ هوا fresh، اطلع انا ومامي. Hi ماما. ف مشان هيك قررت اني اطلع، ما ضل بالفرشة، لانه اذا ضليت بالفرشة حامرض اكثر. So طلعت انا وماميتو وبدنا نلعب طاولة مثل ما شايفين. كالعادة رح خسر ماما، ما في. رح خسرك انا. هلا سمعتيني؟ طبعا، ليش بتخسريني كالعادة؟ انا رح خسرك. يا جماعة بعدوا التليفون عنكم مشان ما أعديكم. وكمان لا تنسوا على الساعة 9 إن شاء الله، يعني بعد تقريبا ساعة وشوي، حينزل فيديو يوتيوب على قناتي. ما تنسوا تحضروه، احضروه، كتير حلو، كتير حلو. ليك صرت عم بحكي ما بعرف. وبس ادعولي، ادعولي اني ما انه يروح مني هالقريب. جو لبنان بجنن، بس يوم صيف يوم شتاء، يعني انا ضعت، انا ضعت، يعني شو البس شو اعمل. لهيك اختلاف الجو خلاني امرض مرضى قوية صراحة. فادعوا لي اني اشفى واستنوا فيديو اليوتيوب. Okay يا جماعة، نزل الفيديو اللي خبرتكم عنه، هذا هو ال link، فوتوا عليه وشوفوا الفيديو على قناتي. صار فيديو كتير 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 بجنن، مقلب مقلب نار. واكتبوا لي اي دقيقة اكثر شي حبيتوا منه او اي دقيقة هيك ضحكتكم. يا جماعة السعلة ما عم تروح عني، شو اعمل؟ عم اسعل كتير، اعطوني حل. اشتريت دواء، شربت دواء، عم اشرب مي، شو اعمل كمان؟ معقول اذا شغلت اغاني وغنيت تروح تتحسن؟ لانه فعليا ما ضل شي ما عملته. صوتي صار مثل النملة المخنوقة.